يا الله، وصلنا دواوين موديل تركي، 10 مقاعد. طبعا هذا رجلين ستيل بعد ما مشدود. هذا 425، وعندنا موديلات على 345. ذني الواقفات كلهن على 345، 10 نفرات. طبعا سمك البلوك 16 ملم مو 7 ملم. وعندنا خصم خاص لاصحاب المعارض والمحلات التجارية. العنوان كربلاء، حي الرسالة، خلف شهداء سيف سعد، مقابل ملعب كربلاء الدولي. بس اللي نتمناه من عندكم تتصلون قبل لا تجون، لان احنا مخزن على مود نتواجد داخل المخزن. وعندنا ايضا تخامة كوين 10 نفرات، هم موديل تركي، رجلين ستيل، السعر 500,000. وعندنا هم يتوفر بالمخزن طبلات ملكية إيرانية، 5 قطع، 4 صغار وحدة كبيرة، 80,000 دينار. وعندنا طبلات همات أيضا 5 قطع، 4 صغار وحدة كبيرة، السعر 70,000. والرويال 75 أيضا وحدة كبيرة و4 صغار. شرفونا بأي وقت وإحنا بخدمتكم. أبو باقر وياكم. ومو بس هيجي، إذا عندك تخم قديم تريد تبيعه أو تراوسه بجديد، هم دز لنا صورته والسعر على الواتساب أو على الخاص، وإحنا بخدمتكم.